مراد هذلي من CET لل Club، شنو اللي تبدل في حياتك؟ برشا حاجات تبدلوا في حياتي، امور انضباط، امور tactique، امور كل شيء. حتى déjà في l'entraînement rythme حسيته قوي عليا، اما نتبع في كلام l'entraîneur وقاعد نخدم على روحي، ان شاء الله ربي معايا. قبل ما تجي لل Parc A، يعني سبقك كلام باهي برشا على les qualités اللي عندك وكل، ما عاونكش هذا؟ والله الكلام انا ما عنديش، ما نحبوش الكلام برشا. انا sur terrain نحب ال terrain، وقت اللي نعطي في ال terrain والعباد تحكي لي وقتها نقول. اما انا مازلت ما دخلتش ال Parc A وهما يحكيو، ما نحبش انا حكاية. يعني الخدمة هي اللي باش تجيب. الخدمة بيناتنا ال terrain، نحب كي نعمل في ال terrain وقت يحكيو عليه. خويا نحن نتمنى لك ان شاء الله التوفيق مع ال Club، وان شاء الله تزهينا كما نقولوا. ان شاء الله، ان شاء الله. ربي معك. عاش. عايش خويا.